تعالوا بقى ايه نشوف هنحشيه ازاي. عندي كده اهو، هفتحه بالشكل ده كده اهو كده، باين ايزي. بصوا انا فتحته ومسكته بصبعيني دول، شايفين؟ ومن هنا مفتوح اهو، باينه معاكم؟ ايوه اهي باينه كده جدا. وابدا بقى اخد شويه من الحشو، بصوا واحشي كده. في ناس بتعمله طبعا بالقمع، صح؟ بيقولوا لي بالقمع، ممكن في ناس تعمله بالقمع، بس انا بصراحه بحشيه كده اهو. بصوا كاننا ايه بنزغط بطه كده، هي بنفس الموضوع بالظبط اهو. بصوا احشي كده ايدي كده، فيها شويه حشو، وانا بصبعي بزق الحشو اللي في ايدي، تمام كده، وابدا انزله تحت وهكذا. اخد شويه حشو في ايدي، تمام، وبصبعي ده ازق الحشو جوه الممبار اهو. بصوا بالشكل ده كده. اللي بالقمع كمان بيبقى اكتر الضاني يعني، لكن ده مش ضاني فعارفه اعمله بسهوله. بصوا وابدا انزل، شايفين؟ انزل الحشو كده اهو. الممبار بقى لما احشيه، انا عايزه اوريه لكم بقى وهو على الطبق، لما احشيه ما ينفعش انفخه. يعني ايه ما ينفعش انفخه؟ يعني ما ينفعش اخليه محشي اللي هو زي مثلا خلاص بحجم الممبار بتاعي، لا لازم ابططه بالشكل ده، شايفين؟ انا كده حشيت الممبار بتاعي، ايه ده، ده فاضي جدا، هو كده يعني لازم يبقى مبطط معايا بالشكل ده. خلاص واضح معاكم؟ لو انا مليت وجمعه ونفخته هيبقى طبعا مش حلو وبايظ معايا ومش حلو تماما، فلازم وانا يعني النقطه دي من الناس اللي في حاجات مثلا ممكن ما تعرفهاش، فاول ما تحشي ممبار تقوم حشيها لحد ما يفرقع، لا لازم بصوا ابططه كده يبقى مريح كل ده. ليه؟ عشان اول ما احطه على النار هوري لكم هيعمل ايه حالا. دلوقتي هشيل بس الحته دي بس كده، تمام؟